السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وفي افضل الاحوال ديالكم يا رب. متحمسه بزاف لا فيديو ديال اليوم لان غادي تكون بلان دانفورماسيون. غادي نتعرفوا على اسماء ديال كلكو كومبوزون اللي من الاحسن ناخذوهم في الكريمات ديالنا، و اون ميم طون غادي نهضر على دو برودوي اللي خليت ليهم هاد لا فيديو باش تبقى مرجع ليكم. كيف ما وعدتكم اي برودوي جربته كان كيحترم معايير الجوده في الصناعه ديالو وخالي من المواد الضاره بكل فخر غادي نقدمه لكم. لي برودوي ديال اليوم سي اون مارك ماروكان، لابوغاتوار سيرتيفيي، عندها الايزو 22716. لي زاناليز اللي داروا على هذا البرودوي او نيفو ديال لي بارامتر، يعني فاش كنهضر على لي بارامتر كنهضر على بي اتش دونسيتي، كلشي كان مقياس مثالي للبشره. وبالنسبه ليا الالتزام الصارم في ستابيليتي المعايير هي سر وراء نضاره البشره ديالنا. Personnellement, جربت لو تيست ميكروبيولوجيك ديالهم و سيتي بارفي. دونك يلا نتعرفوا على هاد لي برودوي و او ميم طون نتعلموا بعض الاسماء ديال كلكو كومبوزون اللي من الاحسن تبقاو تردوا لهم البال في الانتقاء ديال الكريمات ديالكم. الوغ اون كومونس. اليوم غادي نهضر على لا مارك ديال افوار كوزميتيك. نورمالمون سيتي افيور وبدلوا الاسم التجاري ديالهم لافوار كوزميتيك. هاد لا مارك ماروكان عندها بليزيور كام. لا كام كو جي تيست واللي جربت انا هما ديال لي زونتي اج. بون عندهم كريم ديال انتي اج، داكوغ. سي ان سوان ضد التقدم في السن. هاد لو سوان هذا كيقاوم بفعاليه علامات التقدم في السن، فيه دي كومبوزون اللي كيخدموا سيمولتانيمون باش يخفوا بشكل كبير من الخطوط الرفيعه. الي كونسونطري صراحه اون اكتيف، يعني باش نخفوا ديك الخطوط الرفيعه دوك لي ريدول بور اوستومبي لي ريد. اهم حاجه انه كيجدد لنا الخلايا باش تكون عندنا واحد الاشراقه في لابو ديالنا. وحاجه واحده اخرى اللي زوينه انه يستيمول لي فيبروبلاست. دونك هذوك لي فيبروبلاست اللي هما مسؤولين على لا سانتيز الكولاجين ديالنا اللي كيخلي لنا داك الشد في لابو ديالنا. بون بالنسبه ليا كيدير واحد ليفي بوتوكس، داكوغ. يعني كيعطينا داك ليفي ديال البوتوكس تقريبا بحال البوتوكس، اون بو با دير البوتوكس مي كيعطينا داك ليفي. بالنسبه ليا هاد النوع ديال الكريمات من الانواع اللي لازم اننا ناخذوهم كوم وقايه قبل ما يبداو يعني لي ريد يتكونوا لنا في لابو ديالنا. دونك المكونات ديال هاد لا كريم هي اللي صراحه جذبتني باش انني نجربو بكل صراحه وبكل صدق. لو لابوغاتوار ديال افوار كوزميتيك كان موفق بشكل ممتاز في الانتقاء ديال المكونات ديال هاد لا كريم. هاد المكونات اللي كل وحده فينا محتاجها اون او فام. في الاونه الاخيره ولينا كنلاحظوا ان الناس في العشرينات ولاو كيعانيو من لي ريد. هذا راجع لبزاف ديال الاسباب، من اهمها انه التعرض المفرط ديال اشعه الشمس. عندنا كوننا كنفرطوا في الترطيب، يعني قله الترطيب ديال لابو ديالنا ولات كتخلينا يكونوا عندنا هاد لي ريد في لابو ديالنا. كذلك لو ستريس اللي ولينا حنا عايشينو، يعني ولينا واحد الناس اللي مستريسيين بزاف. حتى لو ستريس كيلعب واحد الدور كبير في التكون ديال دوك لي بتي ريدول ديكسبرسيون اي تو على لابو ديالنا. وممكن يكون مشاكل هرمونيه اللي كتجي الجل ديالها بالاسباب حتى هي بالستريس. هاد المشاكل الهرمونيه ممكن دير لنا تلف في لابو ديالنا وما يبقاش عندنا ديك المرونه، ديك لاستيسيتي دو بو كنوليو كنفقدوها. الوغ المكون الاساسي والامثل يعني اللي علاش سي بازي هاد لا كريم هو لو سينيك. لو سينيك واحد لو بيبتيد اللي الي بويسون، كيدخل في اعمق طبقه في لابو ديالنا، لان نورمالمون لو بوا موليكولير ديالو صغير بزاف، دونك كيقدر يدخل حتى لاعمق طبقه. كيقدم لنا واحد الترطيب اللي هو مهم بزاف. نورمالمون هاد لو سينيك هو نورمالمون مستخلص من لو فينان دو سيربون بلوتو دو فيبر، السم ديال الافعى. دونك الي بويسون، هو اللي كيعطينا داك ليفي دو بوتوكس. دونك هاد ليدراتاسيون فاش كتكون بروفوند كتكون عندنا موان دو ريت، يعني ما كيبقاوناش داك اللي كيعطينا واحد ليفي دو بوتوكس، يعني كينقصوا لنا بزاف لي ريد. كنلاحظوا هذاك النقص ديال لي ريد، داك النقص ديال لي ريدول، داكوغ. كذلك يعني سورتو كيخدم لنا على لي ريد ديكسبرسيون، يعني المشاكل اللي كيكونوا عندنا دوك لي ريد فاش كنكونوا كنهضروا بزاف كيتكونوا لنا داك كيتسمى بالخطوط الرفيعه، سواء او نيفو ديال لي زالونتور ديال الفم ديالنا، سواء في لي زالونتور ديال لي زيو ولا في الجبهه ديالنا، داكوغ. الوغ ثاني كومبوزون اللي غادي نهضر عليه وعنده موجود حتى هو لو نياسيناميد، داكوغ. لو نياسيناميد سي تري بيان، هو كيعاوننا في كيحسن من المرونه ديال الجلد ديالنا. كذلك حتى هو كيقضي على لي بتيت ريد اللي كيكونوا عندنا، دوك لي ريدول اللي كيكونوا عندنا في لابو ديالنا. كيحيد لنا دوك لي روجور دوك ولي تاش دو فييس اللي كيكونوا في لابو ديالنا. عندهم لا فيتامين سي. انا لا فيتامين سي من الاساسيات اللي كنختار عليهم لي برودوي اللي كنستعمل. لا فيتامين سي سي تري بون انتي اوكسيدون.
كيحيد لنا لي طاش، كيعاوننا في لا سانتيز ديال الكولاجين. عندهم ليكستري دالوي فيرا معروفه غنيه عن التعريف، دونك حتى هي سان انتي اوكسيدون وعندها اون تري تري بون هيدراتاسيون. زيت ارغان لي داركون سي تري تري بيان لانه هو احسن زيت ضد التقدم في السن، غني بالفيتامين او وكيدير لنا الترطيب مهم بزاف. عندنا لا غليسيرين بان دوزاج اللي هو معقول، سي تري تري بون ادوسيسون. نورمالمون لا غليسيرين كدير لنا واحد الطبقه اللي كتوقينا اون باريير من لي زاغريسيون اكستيريور، فاش كيكون البرد بزاف لي يو في ايتترا، دونك هي كدير لنا واحد لا باريير اللي كتحمي مزيان البشره ديالنا. لكن خصها تكون بواحد الدوزاج اللي معقول، ماشي غنشدو لا غليسيرين ونبقاو ندهنوها للوجه ديالنا. حاجه واحده اخرى اللي مهمه فيهم عندهم لا لونتوين. لا لونتوين شي حاجه اللي مهمه بزاف وكيعجبني بزاف هذا الكومبوزون. علاش؟ الي ادابتي للناس اللي عندهم لا بو سونسيبل، سي تري تري بيان. هو مقشر و او ميم طون مرطب، يعني لا بريزونس ديال لونتوين في البرودوي ديالنا ايت ايغال افوار اون بو دو بيبي. الوغ بكل صدق بالنسبه لي هاد لا كريم فهي ممتازه من ناحيه لي كومبوزون ديالها، خاليه من المواد الضاره. هذه هي الحاجه والنقطه اللي انني كنركز عليها، دونك سي تري تري بيان. بالنسبه لا تكستور ديالها، لا تكستور ديالها ممتازه بزاف، انا عجبتني بزاف. انا نوريكم نورمالمون فهي elle s'absorbe facilement، دونك هذه حاجه اللي مزيانه، غير زيتيه. انا جيم با دوك لي كريم اللي تيكونوا زيتيين، داكوغ. الملمس ديالها زوين بزاف، ما فيهاش بتاتا شي ريحه، يعني شي ريحه اللي غديرونجيني او لا، بالعكس هي ممتازه، كتابسوربا تري تري بيان على لابو ديالنا. وانا قلت لكم الوغ المنتوج الثاني اللي حتى هو ممتاز هو لو سيني ديال لا مارك افوار كوزميتيك. سي ان سوان كونتور دي زيو. سيداتي بغيت ندير لو بوين على واحد الحاجه، لو كونتور دي زيو لازم اننا نهتموا به بشكل يومي، واخا غير بدي ماساج دي تابوتمون على هذه المنطقه هذه باش نحركوا لا سيركولاسيون دو سون ديالنا، لان الصحه ديال هذه البلاصه هذه هي اللي كتعطينا ديك لالور اللي كنكونوا حنا فيها ممتازين في الوجه ديالنا. الا كنا كنستعملوا هاد الانواع ديال الكريمات فكونوا اكيدين ان دوك لي بتيت غود غيبداو ينقصوا بشويه بشويه، الا غتكون ديك المنطقه تري تري بيان هيدراتي. و اون بو ميم اننا نتخلصوا حتى من لي سام الا كنا كنستعملوا الكريمات ديالكم، و اون ميم طون كنعسوا ساعات كافيه. دونك النوم كيلعب واحد الدور مهم فاش دوك لي بوش ودوك لي سيرن كيبداو ينقصوا بشويه بشويه. الوغ لو سيني سوا كونتور دي زيو ديالهم صراحه فيه واحد الكومبوزون اللي قوي بزاف، ريش اون كاتراكتيف تبارك الله. داك لو بيو بيبتيد ديالهم حتى هو كيدخل اعمق طبقه، كي يعني سي تري تري بيان. صراحه انا جربته عجبني بزاف، كي ادراتي تري تري بيان، ليدراتاسيون اي بارفيت. الصراحه كبداو كتحسوا بشويه بشويه ان هذه المنطقه هذه يعني دوك لي ريد ديكسبرسيون كيبداو ينقصوا بشويه بشويه. او بو دو 20 جور كتلاحظوا صراحه الفرق. حتى هو لي كومبوزون ديالو ممتازين. حاجه اللي زوينه الى ريش اون اسيد هيالورونيك. نورمالمون فاش كيكون عندنا ان بروبليم في الكونتور دي سيو كنديروا لي انجكسيون ديال الاسيد هيالورونيك، سا تري تري بون هيدراتون و اون ميم طون ما كيبقاش عندنا لو روغار هابط، دونك لو روغار كيطلع داكوغ. دونك كيولي عندنا هاد المنطقه هذه مشدوده شويه. كذلك فيه لو نياسيناميد. حاجه اللي عجبتني بزاف اللي فيه دي زيكستري مستخلصات ديال الاعشاب تلك لا فيغا، ليكستري دو كونكومبر. دونك ليكستري دو كونكومبر كيعجبني بزاف لانه كيرطب وكيوحد لون البشره وكيسولاجي لنا داك لو غونفلامون ديال لي سيو ديالنا. وفيه نبته ديال الارليكا، هي نورمالمون الاكليرسي تري تري بيان لو كونتور دي زيو، ما كتخليناش ديك الكحوله بلوز او نقولوا ديك الزروقه اللي كتكون عندنا تحت العينين. الارنيكا هي ممتازه انها كتحد لنا من هذا ديال المشكل ديال الكحوله او الزروقه تحت العينين. او ميم طون الهيدرات تري تري بيان. الوغ لو لابوراتوار افوار كوزميتيك دار واحد ايتود ديفيكاسيتي كيف ما كتلاحظوا في هاد لي كوب ils sont juste parfaits. بالنسبه ليا سي ان كو دو كور بكل صراحه وبكل امانه عليها انا شاركت معكم. علاش؟ لانه خالي من المواد الضاره كيف ما ذكرت، وكذلك انه نتقى واحد لي كومبوزون اللي واعرين ممتازين. يعني تو داك لو بيو بيبتيد الي بارفي. لو سينيك سي تري تري بيان، سي اون تكنولوجي سويس اللي ممتازه بزاف
في لي كريم انتي اج داكوغ، سو سون يعني لي ميور كريم كيستعملوا هاد السينيك. دونك لازم اننا نشجعوا الطاقات المغربيه و لي برودوي ماروكان لانهم طوروا من المنتوجات ديالهم وخدموا تري تري بيان على لا كاليتي. هنا كنوقف لا فيديو، كنتمنى ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم، والا كان عندكم اي تساؤل انا راح نشارك باش نجاوب عليها في كومونتير.